ما جنت أدري حتى الناس كل من قيمته وسعره. لذلك راح أقول لك شي، الما قدرني ما قدره. زحمة بقانا مثل الخيط وامشي برغبة الأبرة. بعد ما أنحني ولا أخاف ولا أحزن على العشرة. أثار الجسر جي ممدود ضل ياهل يجي عبره. كنت هيج أنا ويا الناس، هيج أمشي على الفطرة، بس من جرحك لهاليوم ظليت أكتب وأقرأ. بعد مو أنا ذاك كان أصير بليلك الشمعة، واسمك يمي إذا جابوه أقرأ الفاتحة بسرعة. اعتبرتك ميت وما يجوز أجي وارجع وباوع لك، والله يسامحك عالصار. ميت والله يغفر لك، بعد ذاك العشق والشوق صارت عشرتك هينة، وبعد هذا الحكي اللي قلته نيتك واضحة مبينة. سديت اذني كلش حيل، ما اريد اسمع اخبارك ولو تنطيني هذا الكون، هذا الكون بعد ما ارجع اختارك.